انا. ولا ما كتدعمنيش، واخا انا جيت وبغيت. كيفاش انت عزاك؟ يا الدراري والدريات، السلام عليكم، مرحبا بكم في اول فيديو في القناة ديالي سام روكست. بزاف ديال الناس اللي كنتلاقاهم في الزنقة ديما كيقولوا لي فتح قناة كاسماعيل، فتح قناة كاسماعيل، وتا من الدراري صحابي واللي كندوي معاهم في انستغرام والعائلة حتى هما، ولكن انا والو وراسي قاصح، ما كنخرج، ما كنمشي نتريني، ما كنلعب كوره، مرة مرة فين كنلعب basketball. ولكن جا عندي واحد النهار مكة ويفيقني من عزو ويقول لي: واسماعيل، اسماعيل. مالك اخويا، مالك؟ ونوض نوض اصاحبي، واش تبقى غير ناعس؟ خويا، واش مالك اصاحبي؟ جاي مفيقني دابا، شنو ونوض نوض. بغيتي؟ انت النهار كامل وانت ناعس، ما خدمتي ما درتي حتى شي حاجة في حياتك، تفيق. خويا، واش باغيين تنوضوني من دابا؟ أنا ونوض مازال نوض نوض. باغي. هاك هاك، وشوف شكون اللي كيقول مازال باقي صغير. اسماعيل، هاك هاد ال PC هذا ونوض خدم على راسك. PC؟ اه، نوض شد ال PC وخدم على راسك. واه خويا. ودابا اخوتي غادي نقول لكم باللي ابتداء من غدا ان شاء الله غادي نبقى نلوح لكم فيديوهات بشكل مستمر، so باش يوصلوك ديك الفيديوهات ما عليك الا دير subscribe وتفعل الجرس، وهذه مهمة بزاف باش يوصلوك الفيديوهات ديالي، ودير like حتى هي. ولا بغيتيني ندير شي فكرة اولا شي مقلب في شي واحد قولها لي في les commentaires وغادي نديرها ان شاء الله. ودابا اخوتي اخر حاجة غادي نقول لكم هي هذا هو انستغرام ديالي، دخلوا ليه كاملين، كنحط فيه الكواليس ديال التصوير وبزاف ديال اللعيبات واحد اخرين. ونيت غادي ندير فيديوهات من هنا لقدام اللي غادي نحتاج انني نطرح فيهم اسئلة عليكم نتوما بطبيعة الحال. so اش كتسنى؟ دخل ليه دابا و let's go نشوفوا تما. بعدا كيفاش جاتني الكاسكيطه؟ كيفاش جاتني؟ ناضيه. I'm a gangster. درت يوتيوب ودرت يوتيوب. شديد اسماعيل، مرحبا بك. الله يحفظك، ترحب بك الجنة. دابا انت معنا في واحد داك الفيديو اللي تدير فيه ديديكاسات بزاف. يسولوا يسولوا. dédicace لكاع الدراري اللي ما هذاك اللي كنعرفوش. تيتسولوا. اه، OK. دابا اول سؤال، قول لنا سي اسماعيل، مرحبا. كيفاش انت عزاك؟ انا غادي نقول لكم العامل الاول، الوالدة ديالي صحراويه. الوالد ديالي ضاربه الشمس وصافي، فهمتي؟ مشمس. لا، مشمس. دابا وصافي. كيفاش ال plan ديال انت كبرتي في ميريكان ياك، وكدوي باللغة العربية مزيان، الدارجة ديالنا راه صعيبه، الدارجة هربانه بزاف. وكيفاش تسمحتي في الهواية ديالك والحب ديالك اللي هو في ال basket في ميريكان وجيتي باش تلعب في المغرب؟ دابا هو دابا كيف ما لاحظتك، انا تقريبا شي ثلاثة المرات كنت كتلعب ال basket. اغلبية. اغلبية كتلعبوا مع سينغاليين، اغلبية عوازه. واش حيت كيعجبوك العوازه في اللعب طبعا؟ المهم شرح لينا اكثر. انا نشرح لكم شرح مفصل، قطعتيني بزاف تخلق. لا، ما تخلقتني. صافي. معاك. يعني ما كيعرفوش يطلقوا les passes، ما كيعرفوش يقصروا، دايرين بحال الساطات، وبنادم كتبغي تحيد له la balle كتقيسوها اي ديتي ليا بالو واخا. اسمح لي نقاطعك. دابا حنا في مواجهة بدون لغة خشب. OK. كيفاش يلا غير قبل كنتي كتعاود وقلتي لينا باللي انت جيتي للمغرب باش ت influencer الدراري انهم يزيدوا يلعبوا هذه الرياضه، في الاخر ما كتلعبش مع ولاد البلاد وتعلمهم داكشي les astuces اللي تعلمتي حتى في ميريكان؟ اول واش ماشي ظلم هذا؟ هذا راه فهمني فهمني، خليني ندوي، الله يرحم بها الوالدين. انا راه كنلعب مع اول طريقه للتعلم شنو هي؟ هي تفرج، هي تفرج. انا كنلعب مع عوازه وكنخليهم يتفرجوا ويشوفوا اللعب كيفاش داير باش يت inspirer او ويعطيو في هذه الرياضة هذه ويوصلوها اكثر للعالميه. اذا فهمتك، دابا انت كتبغي عواسه حيتاش ما تيعياوش دغيا، فهمتي؟ تيلعبوا الماتش كامل، تيماركيو من البعيد. زعما بغا يوصل لكم ديك الفكرة ديال انهم كيدانكيو، كي بحال تبارك الله انا في 2 متر و50 كندانكي. دابا نتوما كدانكيو؟ كندانكيو هي يعني كنقص، كنوصل السير با كندير skills. كتماركيو بيوتا. كنماركيو بيوت. واخا، قول لي، بغيت نسولك. دابا ندخل معاك في ال côté المادي واحد شوية. واش تقريبا سمعنا شي اخبار قال واش تقريبا كنتي كتصور حتى 50,000 دولار في ميريكان من ال basket؟ تكون وصل 200,000 دولار. وهذه كنت مخبيها ولكن زعما انت ما كتحرجش انك تقول الارباح اللي كنتي كتصور؟ انا كنربح، ربي عطانا القوه، رزقنا، الحمد لله، الحمد لله. هكا. وهنا في اللهم زدنا المغرب، وهنا رزقا. في المغرب، واش عندك شي ارباح من داكشي اللي كدير؟ لا، بالدرهم ما تصور حتى وزة. بغيت نقول لكم الدولة ما كتدعمنيش، واخا انا جيت وبغيت influence. كنسول معاك، صحتك هذه مغربية ولا امريكانيه؟ لا، هي النرويج مخلطة ب شابويس. واخا، قول لي كيفاش كان ال réaction ديال الفرقة اللي كنتي معاها في امريكا فاش قلت لهم غنسمح فيكم ونمشي للمغرب؟ اش قالوا؟ اش داروا؟ كيفاش بكاو. تعاملوا؟ بكاو بكاو، بكاوني وبكاوني حتى انا. كان بيناتكم 10 طويله، ياك؟ شحال لعبتي معاهم؟ شحال؟ لعبت معاهم 10 سنين، 10 سنين. ملي عقلت على راسي ولا كنلعب basketball معاهم. تعلمت بزاف ديال الحوايج، توحشت صحابي، جيت لهنا لو دارجة. هاكا خي. عطي عطي. directeur. والله زعما. شكراً. بقى فيا الحال بزاف. وضرك خاطر؟ ضرني خاطري بزاف وفكرتيني دابا. واخا، بقى لي دابا واحد الجانب ما سولتكش عليه. آه، مرحبا مرحبا. هو كيف ما كنشوفوا دابا انه المظهر ديالك كيبان جد متواضع، حتى من التيشيرت ما بدلتيش، واخا التيشيرت ماشي مشكل. هذوك الفلوس ديالك كاملة فين كتصرفهم؟ كنانفيستيهم في الديور، كنانفيستيهم في الاراضي وفي الذهب، داكشي ديال الانترنت والعملات وكذا، سيطرة. ما سولناكش حنا على العملات. سولناك على الفلوس ديالك فين كتصرفهم. ما قلت لك ما كنانفيستيوش في شي حاجة من غير دابا الذهب. انت اموال طائلة كنتي كتصور. اموال طائله. 10 سنين. 10 سنين ديال حساب بسيط. حساب بدون بسيط. استعمال لا آلة حاسبة ولا شيء من هذا القبيل. دابا جاوبني، دابا تقريبا كنتي كتصور تقريبا 200 الف دولار في الشهر، ça veut dire كنتي كتصور 2 مليون دولار، ياك؟ ما حسبتهاش ولكن قدرت. يعني 20 مليون دولار في 10 سنين، راه كاين اكثر منها، اكثر، حسبت غير 10 شهور. لا، حقاش انا الفلوس ديالي كنزيد نحطها في شي بلانات اللي فهمتي كندخل منهم فلوس. دابا شوف، دابا 20 مليون. كنانفيستي الفلوس ديالي دابا في 20 مليون مشاريع. دولار ربحتيها في 10 سنين، ياك؟ نقولوا كنتي كتصرف بزاف، صرفتي 5 مليون دولار، بقات لك 15 مليون دولار، فين مشات؟ حنا ماشي كنديروا لك محاسبه. لا لا، بالعكس، خذ راحتك. حنا شوف، حنا انت ولد البلاد كما شرفتينا، حنا دابا كنحاولوا نسولك اسئلة اللي تكون زعما وجهها بعض الشيء تشفي فضول المشاهدين، فهمتي؟ هادو هما الاسئلة اللي كنحاولوا زعما اننا نطرقوا لهم في هاد ال interview. الا سمحتي، زعما ما قدرتيش، تقدر تشرب هريسه وانت لا، ما شربش الهريسه، ما شربش، ما عزيزش عليا الحال. الفلوس ديالي انفيستيتها في ديور، في اراضي، فرقتها على ولاد البلاد، الدراري صحابي، وبزاف ديال الفلوس انفيستيتها حتى باش نبراندي الرياضة ديالي. البنكه كتدي معايا واحد النسبة هائله، بحال البنك الشعبي، بحال كذا، فهمتي، CIH. وقررت انني نحطهم في البوسطه، وحطهم في البوسطه وعندي السويتات ديالي. حط الفلوس ديالي في BMCE وتجاري. تجاري. هادشي اللي كاين. اذا الفلوس ديالك مخبيه تما. مخبيه تما.